بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يا رب. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد الله ألم نجعل له عينين الله أكبر. الله ولسانا وشفتين الله وهديناه